بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. في هذه الأمسية المباركة في هذا المسجد المبارك، مسجد الإمام مالك بقلعة السراغنة، كان عند المجلس العلمي المحلي بقلعة السراغنة حفل ديني بهيج حول ختم صحيح الإمام البخاري، وهذا من باب إحياء هذه السنة الحميدة التي دأب عليها سلاطين المغرب وعلماؤه، بحيث إنهم كانوا يحيون ولا يزالون يحيون هذه السنة المباركة بسرد كتب وأبواب من صحيح الإمام البخاري، الذي يعد أصح كتاب بعد كتاب الله تعالى، وحظي عند الأمة كلها بالقبول. فمن باب التبرك بهذا الكتاب المبارك وبهذه الأحاديث النبوية الشريفة، اختار المجلس العلمي المحلي بهذا الإقليم أن يحيي هذه السنة في ربوع هذا الإقليم، انطلاقا من رئيسه وأعضائه وجميع المرشدين والمرشدات والأئمة والخطباء والوعاظ والواعظات. وكان التتويج في هذا اليوم وفي هذه الأمسية بهذا الختم الذي تخلله سرد الحديث الأخير من كتاب الصحيح، الذي مضمنه كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان: سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. وتلا هذا الشرح والتحليل بعده تم ختم هذا الحفل البهيج بالدعاء الصالح لأمير المؤمنين جلالة الملك محمد السادس حفظه الله وأيده، وكذلك بالدعاء لجميع الحاضرين والمستمعين والمتتبعين، وكذلك لجميع المسلمين أحياء وأمواتا. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا في ميزان حسنات مولانا أمير المؤمنين، وفي ميزان حسنات العلماء الذين دأبوا على إحياء هذه السنة، وكذلك في ميزان حسناتنا جميعا. وتقبل الله منا ومنكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.